السلام عليكم، السلام عليكم الخوت. سمعنا شي خبر جديد، سمعنا شي خبر جديد بانه شي بير ديال البترول طرطق في تاونات، ولكن هما ما قالوش راه الفيديو راه البير طرطق بالبترول، لا قال لك اودي هذه شي كارثة طبيعية وما نعرف شنو ما عرف شنو، يعني ما بغاوش يقولوا الحقيقة. الحقيقة ما بغاوش يقولوها. علاش؟ راه حنا كنعرفوا كلشي، حنا اميين وكنعرفوا كلشي. كاين البترول نعم سيدي في طنجه، كاين في تاونات، كاين في تازا، كاين سيدي في بني جيد، كاين في تانسينت، كاين نعم سيدي في الناحية ديال وجده، كاين في كيك، كاين في المناطق بزاف. ولكن انا كنشوف المناطق المغربية كاملة عامرة بترول، والشعب المغربي ما كيهضر ما كيتكلم، كيشوف نعم سيدي المحروقات غالية عليه، المحروقات يعني حرقه بالمليح، المحروقات حرقه بالمليح، وما كيهضر ما كيتكلم. علاش؟ بغينا نعرفوا حنايا علاش هاد الشعب المغربي ما كيتكلم ما كيهضر ما كيتكلم. يعني حنا عندنا رزقنا الحمد لله باش نعيشوا على طول، وعندنا البترول ديالنا باش يكون ما يكونش هاد الغلاء في البترول، عندنا البترول ديالنا نحفروا عليه. نعم سيدي، علاش ما نحفروش على هاد الغاز؟ لا كاين الغاز الطبيعي، كاين بزاف، كاين بزاف. ولكن هاد المغرب خدام هاي كيكذب علينا. واخيرا هيسبريس شنو صرحت؟ شفت واحد التصريح في هيسبريس، دابا غادي نجبدو لكم. شفت واحد التصريح في هيسبريس قالت بانه يعني لا ما كيتوجدش نعم سيدي البترول في المغرب، ما كاينش. كتهضروا على البترول، البترول ما كاينش في المغرب، قال لك نعم سيدي. يعني انا كنسمي هذيك الصحافة ديال هيسبريس، ديك الصحافة الالكترونية ديال هيسبريس، بانها خدامه المخزن. هذا هو اللي كيبان لي انا، خدام المخزن 100%، لانها ما كتجيش بشي مقالات، يعني ديك المقالات اللي حقيقية، يعني كتجيب لنا غير الكذوب، كتجيب لنا غير التناوي والكذوب صافي. دابا الصحافة حاليا كنشوف انا غير الكذوب. ارانا كانت واحد الجريدة مزيونه صراحة وكانت كتعجبنا، سميتها نعم سيدي اخبار لكم، اخبار لكم منكم واليكم، كانت زوينة صراحة. ناضوا نعم سيدي عملوا بالباله، قال هادي غدير لنا شي لعبه، راه حيدوها. اخويا واش كاين حرية التعبير ولا ما كايناش في هذا المغرب؟ واش كاين شي حرية التعبير ولا ما كايناش؟ وبغينا حرية الصحافة، بغينا حرية الائمة ديال المساجد، وبغينا بغينا وبغينا وبغينا وبغينا. اي راه عيقتوا، راه غير كتحفروا لراسكم. ايها النظام المغربي راه كتحفر الحفرة لراسك بيدك، ما كيحفرها لك حتى واحد، كيحفروا كتحفر الحفرة لراسك بيدك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.